على الصبية الممتلئة، هي نظرتها إلى نفسها، نظرة الآخرين إليها، أو نظرة الرجل تحديدا إلها. وأنت حكيتي عن الرجل بالروبورتاج. Bonsoir tout d'abord. أول شيء يعني أكثر نظرة يمكن تزعج البنت الناصحة يعني هي نظرة الرجل إليها. يعني عادي. شو ناصحة بالتونسي؟ سمينة. سمينة. بطية. نحن نقولوا بطية، معناها بطية بطية. شو بتقولوا؟ بطية بطية. ناصحة بطية، يعني بطية بطية. ليه أخذتيها بطاية؟ أخذتيها بطية من بطية. أنا أكثر شيء معناها يزعجني في الحكاية الكل هي نظرة الرجل ليا أنا، فهمت؟ على خاطر تحسه يعني يركز أكثر مع جسمك، ما يحاولش إنه باش يركز معاك كأنت كإنسانة، كأنت معناها ينجم يحبك ما يحبكش، حتى يعني بالفيسبوك يعني بحط صور وهيك، يعني أنا كيف يعني je suis audacieuse بالحياة عادي، يعني بحط صور بمايو أو هيك، يعني بيجي يحكيك بال inbox يعني بالخاص، حتى لو كان متزوج يعني وهيك، وبيتغزل فيك وشو جسمك حلو، ولو كانت مرتي يعني جسمها حلو، أو بتمنى تكون مع مرة. بس بالحقيقة يعني لو في عندك boyfriend وراح تطلعي معه قدام الناس، راح هيك يعني تحسوا بيستحي فيك يعني بيفضل انه يكون مع واحدة نحيفة قدام الناس بس، وبالعلاقة يعني الجنسية يكون مع واحدة يعني ناصحة. لكن اللي بفهم منه مثل ما انت عم تقول الرجل اللي بيرغب فيه بالسر بيكتمه بالعلن. اكيد انا من خلال هيدا اللي بشوفه يعني. شكرا لك، يعني شكرا لك من لبنى.